مرحبا. اليوم سنحضر معقودة. عندنا 3 بطاطا، 2 بيض، شوية فلفل، شوية ملح، وشوية كزبرة ومقدونس، وشوية ثوم. سنقوم تقشير البطاطا. الآن نبشر البطاطا. نخلص إلى البطاطا. انظر إلى الماء. الآن سنكسر البيضة. الآن سنضرب شوية بيض وأضيع شوية فلفل وملح. أضيع الثوم. وأيضا أضيع كزبرة ومقدونس. الآن أضيع خلطة البيض على البطاطا. نأخذ الشوكة ونقلب. نضع الزيت على النار. نحط البطاطا في كرة. تنسون بسم الله. Alan Bita Kati Albad Hinijan Ila Quates Asgar. Aquam Batkasir Alta Matim Alon. On a day Kla Shay Fi Al Mukla Lith Iaha. Wa Akiron Nakul Al Baba Ghanouj Me Bed Al Hubs.
مرحبا، اليوم سنحضر بابا غنوش. نحتاج 3 دنجال، 1 طماطم، 1 فلفل أحمر، ثوم، كمون، كركم، فلفل، ملح، تحميرة، كزبرة، وشوية بقدونس، وشوية زيت زيتون. الآن سنقشر الدنجال. الآن سنقطع الباذنجان. الآن سنحضر إناء البخار. الآن سنقشر الطماطم. الآن نقطع الطماطم. الآن نضع الفلفل الأحمر في الفرن. سنقطع الفلفل الأحمر. كل المكونات على النار. لا تنسون بسم الله. That's good.